السلام عليكم. حبيت نهضر على البنات تاع الجزائر، surtout البنات تاع la fac. ما فهمتهمش vraiment. كيما حبيت نسيي نفهم كيفاش راهم يخمو ما قدرتش. surtout هادو بنات تاع la fac لي زعما شايده classeur على بالي شنو، حسب روحها شغل هاي صح تطلب في العين. يا من الاخر تطلع la fac، الحاجة الاولى اللي ديرها تعيط son copain. الو oui تاني في la fac. هذا son copain ماشي تسمى اللي تحبو تخرج معاه ومنا، وفهمي كيف هذا تسمى هذا تخرج معاه حاجة كبيرة. هذاك اسمه واحد ما يعرفو. المهم داخل la fac ني قرايه ني والو الا من رحم ربك. ما تفاصو ماشي كاع تفاصو، ما نقدرش نحكمو عليهم كاع. كاين صاحب بنات فاميليا يستاهلوا. صعب شنو la majorité كاع les fuseaux les manteaux نعرف شنو les bodys شغل لبسه شغل ماشي تاع on dirait pas حنايا des musulmans. سمحوا لي ماشي هكذا. ناس راهي تتطور وانتم زعما تطوروا غير في اللبسه، وهنا داخل مخكم ما كان والو. وتاني حبيت نهضر على واحد العفسة، تليفونات. شالي يحبوا يبدلوا تليفونات، كل سمانه تلقى عنده تليفون جديد. وين جاب الدراهم؟ يا لم ربي. زعما اسمو تكنولوجي ما نعرف شنو كدا، حسبين رواحتهم ولا. المهم حبيت انا فهموني بك في عفسه لي راهي زعما تقدر تفهمني بك هذه شغل تاع amie، parce que انا سييت ما باليش نخرج مع وحده شغل نديرها بنت فاميليا هكذايا تقول لي amie، ما نقدرش نديرك تسمى mon copain هكذا، نديرك amie. بعد نشوف تسمى نتايا كي تخرج معاها تكون amie مع الاول un، بعد amie deux، amie trois، amie quatre، حتى niveau 5. ما باش ما تبقى تعلق لك اسمه في les étoiles est-ce que انت تستاهل باش تولي اسمها صاحبها bien هاك فاهم futur mari ما اسمه. وزعما كاع كيحبوا يطلعوا la fac زعما يحبوا يديروا la une carrière باش تولي تخدم وتشري دار مع وشمو باش زعما تزوج بقيمتها. انا نقول لكم نصيحة لوجه الله، علاش ماشي خير تريحي في الدار تعلمي طياب وتستناي مكتوبك، هذه هي ما عندكش حل. خير ما تضلي تراكولي في الزنق، ما تقولي راهم يتبلاو فيا ماشي شمو les Algériens هكذا ماشي هكذا. انا نقول لك شدي دارك، شدي دارك. هذا واش نقدر نقول. de toute façon البنات ماشي كامل نحكمو عليهم، بصح كاين بنات فاميليا bien malgré tout يروحو يقراو كدا منايا. وتانيك هذه العقلية تاع une voiture زعما كاع يحبوا يجوزو ال permis زعما باش تولي هي هما خاطيهم سوقان. وفي déjà اسمو les accidents بصرا في الجزائر la majorité كاع سبتهم نسا، هادشي علاه يديروا بزاف les dégâts. وزعما تحب شغل تولي شغل كيما الراجل شغل سواسية شغل هما يديروا كيما الراجل. با فاهم كان نشوف فيها انايا المستقبل تاع الجزائر وشنو البنات يوليو يخرجوا برا يلبسوا سراول، وحنايا عطيونا les jupes ريحو في الدار نطيبو. هذه هي futur تسمى الى المستقبل. وان شاء الله نتوما ان شاء الله توليو تحكموا في البرنامج وتزيدوا تطلعوا petit à petit تبداو تطلعوا. ما باش كيفاش راكم ديروا باش تكذبوا على والديكم تخرجوا في الليل بالي شي soirée، surtout العراس. ياو هادو العراس واسمو ذاك تروحوا ليهم، ياو ماشي عراس هادي شغل كي تدخل للعرس شغل كباري ماشي عرس، لا حشمة لا ما باش شنو dirait pas on est des musulmans. ماشي كيما نقولوا شافت عيني ماشي خطره ماشي زوج شنو des copains amis ما نعرفش وشنو اش ماشي خير تريحي في الدار ما باش وشنو باك واسمو دوختونا. واحد حب يدير بنت فاميليا يلقاهم كاع on dirait pas. واحد هادي اسمو فكرة تاع الزواج كاع ماشي في راسي. المهم ان شاء الله ربي يهديكم ويهدينا معكم.